السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نونا الصباح. إن شاء الله كده أنا جبت لفة جلاش نص كيلو، عملت منها الحلو وعملت منها الحادق. الحلو طبعا خفيف ومن غير حشوة، من غير آه، دهان عشان نورق ولا حاجة ولا أي حاجة خالص، يا دوبك لفيناه كده من غير أي حاجة وقليناه حطيناه في العسل وطلعناه من العسل. وحضراتكم طبعا هتشوفوا الطريقة إن شاء الله في الفيديو. وعملنا كمان منها، بصوا أدي الحلو أهو، بصوا الحلو اهو، بسم الله ما شاء الله. بصوا الحلو اهو، بصوا مقرمش وجميل. طبعا ممكن نقطع واحده كده، بصوا بسم الله ما شاء الله. بصوا عامل ازاي مورق وعامل ازاي، بصوا مورق وجميل، حلو وجميل وتحفه. حاجه كده ببلاش زي ما بيقولوا، حاجه ببلاش كده. وعملنا طبعا ابو الجبنه الرومي، عايز تعمليها باي حشوه اعمليها، عايز تعمليها باي حشوه اعمليها. بصوا ده الحادق، ده ايه الحادق عشان نحط لولادنا بقى وحديتين حادق وحديتين حلو، وحلو عليهم كده مع مزايا، مع اي ثمرة فاكهة وحطيها في اللانش بوكس. خلاص ان شاء الله تعمليه وهيعجبك جدا. هنفتح كمان واحدة من الحادق. انت بقى انا حشيته جبنه رومي، بسم الله ما شاء الله. شايفين الجبنه الرومي طبعا صفرة مش باينه قوي، شايفينها؟ هي انا شايفاها بس هو التصوير يعني اللي تعبان شويه. خلاص بصوا بسم الله ما شاء الله. تحطي بقى فيها موتزاريلا مع الجبنه الرومي، تحطي زيتون وجبنه قريش، اي جبنه فته، اي جبنه تحطيها شيدر، اي جبنه تحطيها متوفره عندك اعمليها. طريقه حلوه يعني، لفه الجلاش عملت لنا طبق حلو وطبق حادق. خلاص ان شاء الله تعملوها. ايه رايكم تيجوا معايا نشوف الطريقه اتعملت ازاي؟ يلا بينا. ودلوقتي هنشوف الجلاش بتاعنا اللي هو الحادق والحلو. لف الجلاش هنعمل منها حادق ونعمل منها ايه حلو. الجلاش ده لحبايبنا عشان ياخدوه معاهم في ايه، في اللانش بوكس. عشان ايه؟ بدل السندوتشات وبدل الحاجات نصبح الصبح ونشتري فينو او نعمل فينو. يعني الجلاش تجيبيه وتعمليه وايه وتحطيه على الرف في التلاجة او بره يومين ثلاثة، ممكن يقعد يومين ثلاثة. تديهم منهم بدل ما تعملي لهم سندوتشات. قبل ما نعمل اي حاجة ونقول اي حاجة، بسم الله وصلى على الرسول صلى الله عليه وسلم. حبيبي يا رسول الله، صلوا على الرسول معايا ونقول بسم الله مع بعض. وايه ونقول انا جبت لفه جلاش نص كيلو، هعمل منها نصها حادق ونصها حلو. هنشوف بقى الكم الهايل اللي احنا هنعمله من لفه الجلاش الواحده. خلاص انا جبت لفه الجلاش اهي، اهي بسم الله ما شاء الله. افردها بقى كده عشان اقسمها، عشان ايه نعملها نصها ايه حادق ونصها حلو. خلاص هنجيب كده، انا طبعا مش هعد ولا حاجه، انا هقسمها كده بالويم بس كده زي ما تطلع كده اهو. هي كده حلوه قوي. يبقى خدنا كده الحلو، خليه كده هنا اهو. وناخد النص التاني اللي هو ايه الحادق، ونحطه كده كده ونلفه في الفوطه على ايه، على ما نعمل الحلو. خلاص نحطه كده، خلينا بقى كده اهو بس كده. هنجيب بقى ورقه جلاش كده، ولا هدهن ولا اي حاجه خالص، ولا ايه ولا هدهن ولا اي حاجه خالص. ورقه الجلاش اهي، نطلعها كده كده اهو، ونسيب دي كده على جنب. هنعملها بقى كده، بصوا انا هقطعها، هي مقطعه نفسيها، هي مقطعه نفسيها كده. ادي ايه، وادي واحده وادي واحده، 3 وحايد اهم جلاش. انا هعمل ايه بقى في الاولى؟ هجيبها كده، عايزاه يبقى سميك شويه، حطي ورقتين زي اللي انا قطعاهم دي. طبعا دي الاول واحده دي بقى ايه، اعذروني هي مقطعه ومشقوقه بس انا هدويها كده. بصوا اهي كده اهو، كده عماله تشق، كل ما الفها تشق معايا كده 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 اهي. خلاص عملناها، هي اول واحده بصوا اتشقت 2 اهم، مش اشكال. هنسيبهم كده بقى، نركنها على جنب كده، ونجيب التانية كده. هتلفيها بقى ايه اللفه اللي انت عايزاها. دي جت عريضه شويه، نتنيها كده كده كده
عايزه تعملي صباع الجلاش سميك، اعمليه سميك. وهنلف كده لور كده، مش هنضغط عليه عشان يدينا اللفه الحلوه الجميله دي، عشان يبقى فيها فراغ من جوه كده. كده بصوا انا بلف ازاي كده اهي كده اهو كده. لو الورقه معاكي عريضه طبقيها من هنا ومن هنا وتروحي ايه. بصوا بقى ده ميزته ان مش مكلف خالص، مش مكلف خالص، ولا دهنا زيت ولا سمنه ولا زبده ولا اي حاجه خالص. لفينا كده اهو، بسم الله ما شاء الله اهو كده اهو. انا بقى هلفه كده وبعد كده هعمل حاجه تخليه ايه يلزق مع بعضه من هنا. انا نسيت خالص ومحدش فكرني طبعا. اللي بيقف معايا بيقف بقى ايه دماغه مش فيه، كل همه عايز ايه يروح يلعب مع العيال. كده هنلف بقى كده كده كده، هيبقى موفر جدا، هيبقى ايه موفر جدا. دلوقتي قطعت كده المقدار اللي انا هعمله كده بالشكل ده عشان اخد على طول وما اطولش على حضراتكم. قطعناه بالسم كده. عايزه تعمليهم اتنين مع بعض، حطي اتنين مع بعض. هنجيب ايه ولا حاجه خالص، هنلف بقى لفه اللور الحلوه دي كده اهو، شايفينها كده اهو. انا بص هسيب فراغ ازاي في اول اللفه، في اول اللفه هنسيب فراغ كده زي ما حضراتكم شايفين. بصوا فراغ اهو كده اهو، مش هضغط عليه عشان ايه يبقى فيه هوا كده ونافش وحلو. خلاص كده كده مش هضغط عليه عشان يدينا كده قرمشه ويبقى في منتهى الجمال. حاجه كده ببلاش كده، حاجه ايه ببلاش كده، صح ولا لا؟ هنجيب بقى، عملت شويه دقيق، معلقه دقيق كده ومعلقه ميه كده، خليناها بصوا كده مش ميه كده ولا حاجه. بصوا تقيله اهي، بصوا كده اهو. عشان نعمل ايه بقى؟ عشان نحط كده على الحرف كده عشان نمسك بيها الجلاش بتاعنا واحنا بنقليه ان شاء الله كده، ما ايه ما يبوظ ما يفكش مننا. بصوا اهي بسم الله ما شاء الله. بصوا عامله ازاي، بصوا عامله ازاي. بصوا في الفراغ اللي فيها بسم الله ما شاء الله اهي، من ناحيتين من ناحيتين. خلاص نركن كده على جنب. انا هعمل واحده تاني. هعمل ايه واحده تاني كده كده، نتني دي كده اهو عشان ايه مقطوعه كده اهو. لازم اعمل فيها الفراغ اللي انا بعمله كده كده. انا قلت ايه بقى؟ عايزه تعملي ورقتين على بعض عشان انا هعمل قدام حضراتكم ورقتين مع بعض كده، ونشوفها ونشوف حجمها هتبقى عامله ازاي. كده هندهن بقى بالدقيق كده، حاجه بسيطه كده اهي كده اهو كده اهو كده اهو اهي بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. ونحطها جنب ايه اختها. هنجيب بقى كده ورقه وكده ورقه. ده لو انت عايزه تعملي ايه ورقتين فوق بعض، لو انت عايزه تعملي ايه ورقتين فوق بعض. احنا حطينا اول ورقه ودي تاني ورقه اهي، يبقى احنا كده حطينا اتنين كده. انا بس ده ايه انا بقول، وحسب ما انت عايزه تعملي اعملي. هنلف نفس اللفه بتاعتنا كده اهو كده كده بس كده. وانا هعمل بقيه الجلاش، ورقه الجلاش اللي احنا عاملين هنعمله الحلو ده. ده ايه الحلو ده الحلو. خلاص كده اهو كده اهو كده اهو. ونخلي بقى ايه حته كده بتاعت سنتي او سنتي ونص نحط فيها العجين بتاعنا ده كده كده، عشان ايه واحنا بنقلي ما يفكش مننا. اهو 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 بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بصوا الفراغ اللي جواه اهو اهو، من ناحيتين من ناحيتين. خلاص كده حلو تمام. نعمل واحده تاني. انا قلت ايه نعمل واحده تاني وبعد كده انا ايه اكمل المقدار كده. هحط واحده تاني وهكمل بعد كده. انا هعمل واحده بس. انا بعد كده هعمل ايه ورقه واحده بس. لما بيبقى خفيف ومش تقيل يعني هيبقى مقرمش وحلو وفي منتهى الجمال. عايزه تعملي الورقتين فوق بعض اعملي ورقتين. خلاص كده كده
طبعا الورق الجلاش بيبقى مقطوع، مش اشكال، احنا هنعالجه كده اهو، اهو كده اهو، انا عالجتها خلاص. هنسيب بقى ايه، هنسيب حته كده ايه ونلزقها خلاص كده. خلاص انا هكمل بقيه الكميه، هكمل ايه بقيه الكميه بعد كده، نشوف الخطوه اللي بعد كده. ودلوقتي خلصنا صوابع الحلوة، بسم الله ما شاء الله اهي. وعندي طبعا أنا عاملة عسل، عاملة عسل طبعا وبحطه في علبة وبسحب منه اهو، العسل بتاع الكنافة والجلاش والحاجات اللي زي دي. انا جبت طاسة وفيها زيت اهي، هنجيب بقى صباع صباع، بصوا عاملة ازاي اهي، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الزيت اهو حطينا، وحطينا في الصينية الطاسة معلش. بصوا عمل لنا كم هايل من ايه، من الصوابع الحلوه كده كده على طول، ها يعني هيتعمل على طول، لان انا حاطاه كمان ايه على عين هاديه شويه، عين صغيره مش حاميه، علشان ايه، عشان الجلاش بتاعنا ما يتحرقش ويبقى لونه ذهبي كده حلو. خلاص بس كده، انا مش هقلب فيه بقى ايه، لما احس ان هو اللون اتغير ومن الجناب كده بقى بيش كده زي الذهبي، هروح ايه مقلبه فيه. بس كده كفايه كده، وشويه تانيين نبقى ناخدهم طاسه تاني كده يتحمر بس، وبعد كده نقلبه على الناحيه التانيه. دلوقتي بعد ما قلبناه على الناحيه التانيه، بصوا على طول كمان بيحمر، بصوا لونه عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله، بصوا لونه عامل ازاي. اطلع بقى واحط فين، احط في العسل كده، واطلع واحط فين في العسل كده برضه اهو، ادانا اللون الذهبي الحلو ده البسيط ده كده. مش هندوس عليه قوي لان طبعا احنا عاملينه خفيف شويه كده. نحط في العسل، وبعد ما نحط في العسل نعمل ايه، نجيب الكميه التانيه كده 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 كده. بصوا بس كده، طريقه سهله وحلوه، صح ولا لا؟ هنتخر بقى ده كده، ونجيب نطلع من العسل طبعا بمعلقه، معلقه نجيب معلقه، هنقلب بقى ده كده. بصوا بصوا اللون حلو جميل ازاي، بصوا اللون حلو جميل ازاي كده. خلاص شرب من العسل كده ايه، خلاص شرب من العسل. هنعمل ايه بقى، هنجيب بوله كده كده اهو، بوله اهي، بوله اهي كده، ونطلع من العسل وحاطين فيها صفايه عشان ايه، تصفي لنا العسل اللي هيبقى فيه، عشان ما ايه، ما تبقاش مسكره قوي، عشان ما تبقاش مسكره قوي. بصوا بقى، دي فكره ولا مش فكره، دي فكره. خلاص بصوا العسل كله بينزل كله. دلوقتي عملنا الحلو خلاص وخلصنا. هنعمل بقى الصنف الحادق، بسم الله الرحمن الرحيم. نقطع بقى كده ورقه الجلاش لتلاتة كده اهو، كده اهو اهي، كده كده كده. هنجيب بقى دي اللي في الوسط دي، نعمل فيها ايه بقى، هنعمل لور، هنعمل ايه لور، هندهنه سمنه كده، وندهن سمنه. طبعا احنا ما دهناش الحلو خالص، ما دهناش ايه الحلو خالص، لان الحلو مش محتاج، لان هيتحط طبعا في زيت. ده هنحطه فين، هنحطه في الفرن. هنحط بقى، انا بعمل حاجه موفره، مش هحط غير بس وحديتين جبنه مبشوره كده، رشه يعني كده، او ايه نص معلقه كده. بصوا اهي، ايه رايكم اهي، باينه اهي كده. وروح جايبين بقى دي كده على دي كده اهو، اهي كده اهو، نتني كده ونتني كده كده اهو. عايزه تبقى عريضه شويه، عايزه تعرضيها، تقسمي الورقه على اتنين واعمليها لور زي ما انا هعمل كده اهو، اهي كده اهو. وهعمل اللور كده اهو، بصوا اهي اتني ايه اعمل كده اهو اهي. ايه رايكم اهو كده اهو. انا بعمل عشان ايه، نعمل حاجات موفره
وعلى قد الايد كده كده. نجيب السمنه كده الحته الاخرانيه مش مدهونه خالص عشان تلزق فيها كده اهي كده اهو. وروح راكنين، نروح حاطين فين؟ في الصاج. هنحط في الصاج كده، وبعدين نجيب دي كمان كده وندهنها. طبعا انا مش هجيب كل الكميه اعملها قدام حضراتكم، لا انا هعمل بس ايه كام واحده كده كده. والشكل اللي انت عايزه تعمليه بقى اعمليه. عايزه تحطي مع طبعا الحشوه اللي انت عايزه تعمليها ومتوفره عندك اعملي بيها كده. احنا طبعا بنعمل ايه، مش لازم تكتري، مش لازم الحاجه لما تكون كتيره يعني ما بتديش الطعم اللي هو برضه. الحاجه لما تكون معقوله بتبقى حلوه، مش بخل ولا حاجه، مش بخل ولا حاجه كده. خلاص شفنا. هروح ايه، بصوا انا تنيتها من هنا وتنيتها من هنا. هروح جايبه بقى كده كده، واروح لفه بالراحه عشان بصوا الجلاش بيتقسم معايا من الوسط اهو كده اهو. اهو بصوا عمال يتقسم معايا كده. خليك كده ذوق معايا كده اهو كده اهو اهو كده اهو. هو في جلاش كده بارد شويه اهو. بسم الله ما شاء الله. هنحطها جنب اختها كده. طبعا ده هنحطه فين؟ هنحطه في الفرن. الفرن طبعا على درجه حراره كده. هندهن على درجه حراره ايه 150، لان طبعا ده مش عايز نار جامده ولا حاجه. هنحط شويه الجبنه دول كده. عايزه تحطي بقى جبنه شيدر، عايزه تحطي جبنه فيتا، عايزه تحطي ايه تاني اللي عندك، شيدر، اي حاجه كده. هنجيب دي كده اهو اهي كده اهو كده. بصوا زي ما انا عملت كده، ونجيب التانية كده. يبقى صباع صغنن كده، وياخدوا بقى الجميل الحلو اللي رايح المدرسة ياكلوا على قطمتين او قطمة واحدة. يلا لا، ياكلوا على قطمتين، بلاش يعني الزخفة دي يعني. لازم نكون ايه حلوين واحنا بناكل، يبقى شكلنا ايه، شكلنا حلو كده اهو كده اهو. خلاص بس كده. فيها ايه ولا اي حاجه خالص. يبقى عملنا الحادق وعملنا الحلو. ايه رايكم؟ هعمل كمان واحد وكفايه قوي كده. وقلنا هندخله الفرن على درجه ايه حراره 150 من ايه، من 7 8 دقايق ل10 دقايق كده، حسب الفرن ايه بتاعتنا، حسب الفرن بتاعتنا. طبعا انا بجيب ورقتين فوق بعض اهم. انا جايبه ايه ورقتين فوق بعض، جايبه ورقتين فوق بعض كده اهو. هندهنها مره واحده كده، وبعد كده نقطعه كده عشان ننجز شويه كده كده. يلا بقى اللي مش معايا على الصفحه ينورني، يفعل زر الجرس عشان يوصل له ايه كل جديد. حاجات ايه هتقولوا كلنا بنعرف نعمل، ما احنا والله كلنا بنعرف نعمل، وكله بيعرف يعمل دلوقتي، ما فيش حد ما بيعرفش يعمل. انا بعمل يعني في ناس ما عندهاش فكره عن اي حاجه. انا بعمل الحاجات دي للناس اللي هي ما عندهاش فكره عن اي حاجه. وطبعا بناخد من بعض افكار. مهما اتعلمنا بنحتاج نتعلم تاني. مهما اتعلمنا مهما اتعلمنا وعارفين وكل حاجة، يعني احنا في الوقت ده برضك احنا بنحتاج لمعرفة. يعني ليه نتكابر ونقول لا احنا مش محتاجين وعارفين كلنا عارفين والله، وكلنا عارفين انك انت عارفة. فاحنا يعني لازم كل واحد بنتعلم من بعض لحد الواحد يعني ما الاجل يجيله. بنتعلم من بعض كده. نتني كده اهو كده. دي عشان قليله شويه طبعا، ما تنتش الحرف قوي يعني. نتني بقى الحرف من هنا كده اهو كده اهو كده. انت هيبقى في ايديكي ورقه الجلاش. شكليها بالشكل اللي انت ايه عارفاه. خلاص بالشكل اللي انت ترتاحي له وعارفاه. هحط بقى كده. هجيب الورقه التانية. انا قلت اللي انا دهنه ورقه الجلاش الاولانيه اللي فوق، التانية انا ما بدهنهاش. امال احنا بنقول بنوفر ليه؟ احنا بنوفر صح. احنا ايه بنوفر كده. هنحط بقى دي مع دي كده اهي. هنتنيها كده. تقولوا يا انت عندك صبر تعملي كده بالحجم ده؟
لازم يكون عندنا صبر واحنا بنعمل الاكل، لازم. يمكن عندنا صبر شويه واحنا بنعمل الاكل دلوقتي زي ما انت شايفه كده، تقولي عندنا صبر يعني وباردين ولا حاجه؟ لا ابدا والله، والله ابدا. انا بعمل ده كله هوايه، ده كله حبا في المطبخ، ده كله حبا في الناس اللي بتحب تتفرج عليا، والله العظيم. ده كله حبا في الناس اللي بتحب تتفرج عليا، وانا يعني متشكره لهم وعلى راسي من فوق كل اللي بيتفرج عليا وكل اللي بيعلق لي، انا متشكره ليهم جدا كده. انا هكمل بقى بقيه الكميه بعد كده نشوف هنعمل ايه. دلوقتي بعد ما لفينا الجلاش الحادق، بسم الله ما شاء الله، الحادق بسم الله ما شاء الله. هنعمل ايه بقى؟ عندك بقيت بضايه كنت بتدهني بيها اي حاجه وفاض منها حاجه بسيطه كده ادهني. عندك ايه تاني؟ لبن، حطي معلقه لبن حليب مع رشه قهوه وايه، وادهني. ايه تاني؟ لو والله لو عندك بضايه اعمليها، اعملي بيها وبعد كده شيل ايه الباقي في كيس وشيلي في الفريزر. انا كده دهنت بقى يا دوبك. حطيت ربع كوبايه، ربع معلقه آه لبن بودر. بصوا، هحط عليها بقى السمسم وحبه البركه كده كده اهو، كده اهو، اهو كده اهو. خلاص، انا عملت كام واحده بس كده، وبعد كده هدهن الباقي واحطه على درجه احطه في الفرن على درجه حراره 150 برضو زي الحلو بالظبط. وايه، هيقعد من 8 دقايق ل 10 دقايق زي ما ياخد في الفرن، بس عينينا تبقى عليه. ايه رايكم؟ يلا بينا، يلا بينا نعمله، بعد كده ندخله الفرن وبعد كده نبقى نشوفه بعد ما يستوي ان شاء الله.